السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من غدية سبايا داعش ويا الباب 53 الجزء الثاني. ألو، يصير خير؟ بمحدة أسمعك، ما أحسن غير سد الخط. سديت التليفون ورحت أذهب تبكي وتفتر بالبيت. أفتر بالبيت، جام المطبخ صاير طحين، والبيبان والحائط مزرفات، والأرضية بها طلق، وحتى أكو طلقة نابتة بالشجرة. ردت أفوتا، وكان أشوف علاقة ملفوفة ومشمورة بالحديقة. أخذتها ورحت فتت داخلتي. فاتوا عباس ورائد. طلعت رهفت لقيتني بالبكي. يما جهالي. رائد ما بيه شي حبيبتي، وملاك يم عمي عباس. راح عباس شال ملاك وما شفناها. تخبلنا لافين وجهها كله وراسها ورجلها. هنا ورهف ما تحملت، مجرد شافتها أغمى عليها. انطاها ملاك الحنين، شالها رائد وفوتها جوا. رجع أخذ ملاك، فوتها دايخة. ركضت على رهف، غسلت وجهها وصحصحت. قامت تبكي، وخالتي تقرأ آيات وتنفخ بوجهها. عباس واقف بالباب ويصيح: ها يا بناخذها الطبيب. لا خوي صحت الحمد لله. كان رائد وقنبص يمها ولم ايدها وهي دموعها تجري. وين ملاك؟ نايمة يمه، لا تتعبين نفسك، جيبوها الي عافية. امشي اخذك يمها لا تتأذى. رادت تقوم ما قدرت، عاد يشيل، راح يشيلها. وملاك هم روحها تفوح تفرفح عليها نومها بصفها، بس عيونها وحلقها وفتحة خشمها طالعات. جاب صفها ويمسح راسها وهي تضحك وتبكي. وين متأذية؟ مشقوق خدها وراسها ورجلها. شق شهقنا يا ربي استر، أهم شي سلامتها. عين ما صلت على النبي، والله اسم الله الرحمن. لمتها بحضنها وهي مايعة روحها من صدق خنقتني العبرة. وطلعت أبكي واندعيت من كل قلبي. يطلع الجرح مو عميق ويتشوه وجهها. انحسدت، والله انحسدت، اختنقت بدمعتي وانا صورة وجهها ملفوف وراسها تموتني قهر. يوم ثاني جو اخذوا افرادتنا، ورمح متواصل على الخط ويانا وماكل بروحه وبس يرعد علينا. خبلنا ظلت حالة وعباس يباتون ببيت ابو رائد ونتعاون بيناتنا. ومرات هاجر تبقى يمها 12 يوم مرمن، وبيومها كنت عدهم. رائد اخذ ملاك حتى يشيلون الضماد، اما رهف حيل ما ظل عدها. فراك حرب دمرها وذبلها. ومن جهة بتها اللي ما عاد نطقت حرف من ذاك اليوم. ما تقوم تلعب ولا تضحك ولا تسوي اي شي، حتى اللقمة ما تاكلها. قاعدين نسولف وهي دمعتها ما نشفت. اضحك بيها حتى ضعفانة. نص ساعة وندق الباب. رهف شافت رائد من الكاميرا ركضت للباب تفتحه. رجعت وراها، فتحت الباب ورجعت وراء الباب. فات رائد شايل الملاك وهي مخلية راسها على كتفه. سد الباب، ركضت عليها وكانت تدور ملاك. شهقنا وبهف جمدة دمعتي نزلت لا إراديا. ما شفت ملاك، وجهها مورم ومتشوه وخدها مشقوق. شلت شق واضح والخياط مثل اللحم صاير وهي طفلة، ووجه بقد شف أصغر رايح الشق راسها، وشعرها مقصص ومبين أثر قوي، وجرح بحنكها وخياط، وجرح بخدها الثاني ومكان الجرح يحرق القلب. والجرح كلش واضح. سودا علي شنو الألم الحست بيه. ورجلها زرقة وتشق وشق فخذها طول وشبر، والخياط واضح وشكله يقشعر البدن. نزل دمعتي وأشرت رائد يفوتها جوا. انسدت علي رهف وهي فاتحة عيونها بصدمة. ريا اهدي يا عافية. حضنتها ذبت حيلها علي. وقعنا بالقاع، حضنتني وتبكي بحرقة قلب وقهر وتحكي وتبكي. ريام أمانة حرب، أمانة حرب. ريام ملاك أمانة حرب. شفتي بنتي ريام بنتي لو حرب. رجع وشافها هيجية. شي يصير بيا ولك ريام؟ شفت شلون ساكتة ريام؟ بنتي ساكتة، حيصير اسبوع ما سمعت كلمة ماما من عدها. ولك ريام بنتي. ريام دخيلك بنتي ايش صار بيها؟ ريام بنتي جبتها بتعب، ليش متى تموت حتى تجيني؟ ترجع مثل الأول وأحسن. سودا علي كافي أروح لك فدوة. لو حرب شاف روحها من الدنيا متش شقق خدها اللي يحبها وشعرها متملخ. شي يسوي؟ يموت بمكانه، والله يموت. على صوتها يا جرائد، عيونه حمر وجهه أحمر ما يفسر. قومي يمه لا تسوين بنفسك هيك. أخذ راسها وحضنه وهي زادت ببكيها وابكي وياها. ورائد يطبق بحواجبه حتى ما يبكي، بس محترق دمه وعيونه حمر دم. سندها وقومها وانا متت النفس.
ضاق بيه. اجت صورتها قبالي شلون اجى، كانت آية من الجمال، الخدود والعيون والكلمات الحلوة، وهسه هيجي صار بيها. الله لا يوفقك كان السبب. ما تحملت، قمت ابكي بحرقة واختنقت. قمت اتخيل جهالي يتأذون. الام اذا شافت طفل متأذي تتخيل جهالها يصير بيهم ويحترق قلبها. فتت وراهم واشوفها ممددة وتضحك، حتى حركة ما تتحرك. حكت وياها رهف، مامات اسوي لك كب كيك تحبيها امي، وتمسح براسها وعيونها تحاول تجروح بنتها. احكي يمه بوس يدك ماما. تضحك بينا وتبوسها. رائد متحمل عارف المكان وطلع. ماما احكي نياتي ملوكة، شنو تردين اشتري لك حبيبتي؟ تضحك بيها ودموعها نزلت. ضاقت بيها وربي. غمضت ملاك ونامت مثل الملاك، رهفت تشم وتبوس بيها تمسح دموعها اللي أحسها من تنزل وهي تشك. خذها من حرقتها على طفلتها الوحيدة. شنو ذنبها الطفلة؟ بالليل طلع رائد واشترى لها حلويات وملاعيب تقوم شوية تلزم اللعبة وتذبها. آخر شي أخذت فهد وخليته بحضنها وتضحك بيه وصافنه حتى ما رفعت إيدها إلو. رهف انطيتها تليفون وطلعت تبكي ورحت وراها. يحتاج وقت لا تبكين، عافية والله تصير أحسن وترجع مثل قبل تضحك وتسولف. شهقت دا أموت أنا ميام، دا أموت أنا روحي تحترق هنا. حرقة وحسرة بقلبي عليها. حرب كان مثل لو خدش يصير ايدها يبقى ضايج ومقهور ويبوس بجرحها. لو شاف ملاكة هالشي شسوين وهو منا مريض. اوف يا ربي انتي اهدئي، انا هم امانة حرب، لا يصير بيج شي. وجهالش فكر بيهم، عافية فكر بحرب. لو صار بيج شي وين ينطي وجهه وانتي عند الدنيا كلها مساحة دموعها وحضانتها. قومي على حيلك، وجهها تجميل بسرعة يتحسن وتطيب وجهها وحتى رجلها وصوتها هسه لأن مصدومة يا عمي. حقها أو احنا ما تحملنا، مو هي بعدها طفلة ما تحملت. قلبي وجعني كل ما أتذكر. رائد قال لي الجام وقع عليها، والله جرح بسيط يموتها. لو انجرحنا هي ايش قالت روحها. طب يا عمري الطيب يا عمري، بس ادعي لها فدوى روحي. شوفي رائد كلش متأذي خطية. هزت راسها وصعدت له. رجعت يم ملاك تضحك بيا صافنة بالتليفون. رحت يمها اشيل فهودي واشوفها مخلية صورة حرب وتتلمس بأصابعها. خليت ايدي على حلقها، خلت ايدي على حلقي وبكيت. اخذتها بحضني وبوستها. وبليلتها بتت عدهم بالبيت باقي حماي ومرته والشباب بين ما يرجع رمح بالبيت ومو فارق. بقيت عدها ورهف حاطتها الليل كله تبوس وتشن بيها وتتحسب على اللي كان السبب. خبر رمح فيديو فتحته وخليت فهد على الفراش. قمت طلعت رفعت التليفون وشافني ابتسم وانا اضحك كفشتي. كنت نايمة لا انوم فهد. شبيك حبيبي وجهك تعبان وعيونك شبيك صاير شي؟ اوف رمح صار يابا. ملاك اليوم فتحوا الضماد الها وجروحها عميقة. ضرب على رجله وعض صبعه وحكى الازمة لولا حرام بالحرام. قلب اللي قلب عليه طاه واطيها بس خلي ارجع. محمد احرق عشائرهم دن على المنطقة اللي خلفت هيجي. رديت بتعب اهدى يا عمري، احنا خايفين على حرب، مو ان هذا الحارق دمي. شلون لو شاف عزيزته رجع طلع جاكرتا وبث. شلون لو شافه هيجي زين هي كلش يعني ما بيها مجال كم يوم ويختفي. لو يخف يا ريت والله، بس الجرح كلش كبير ومخيط عدل بحيث اللحم طالع يا الاخ يابا. وين بخدها خدودها اثنيناتن وراسها ورجلها تصير دموم وعيونك الا اخذ حقها. مربع عرفت منو سوى هالسالفة. قالت رهف عمامو ما عرف شنو متقاونين وياه. وحبب مرة قارب واحد منهم طيح حظه متقاونين وياه، وذاك ما عرف شو مسوي. يعرف غريمة حبب وانا بظهره ما عاشن يندق بينا. احنا ولد الحق عمي، لو طخت براسنا نحرق عرقهم من اصله. وعلي مخابيل ما يردون ويامن ما يدون ويامن تورطوا لا تورطون فدوى حاسبوهم بالقانون. هو احنا للقانون يابا، بس قبلها نلويهم لوي وكم دقتين حتى يتربون. خو انا اكيف بس احط واحد قدامي الا اخليه يقرط سنونه. رمح والله نريد مشاكل
مشاكل فدوى طولك عدت على خير. ذب نفس جقارة وقال شوفي بويه، أنا واحد راعي مشاكل عمار شي، أموت على عرايك والطلبات ترف روحي رف على الكتل والمذابح. والإمام علي ألعن والديهم. يبو رمح أدري واحد ناقصه، حتى أنتم جنتوا بالبيت يا بالله طلقة تايهة صارت بيج، أنا شسوي يعني الولد دزولي وضع البيت خوات ما مخلين شي يعتب عليهم. عدد سلامات عف الطلايب الدور هدواره، هو أنا مثبت وساقط من صغر النوبي ينقون بيه، أفلا إلا أشقهن. وعلي ما عنده غير هالسالفة، عندي هواية سوالف أقرب لك، الله يرحم اللي يوقع بيدك والله. ليش يابا ما كتلة ما قل كتلة يما الله لا يقولها. إذا أنت من تلزمني يصير طبع بإيدي، عجل لو أحصل كتلة منك شي يصير حرام إلا أصفي ويلقع وياك. الكتل يختلف مو حرام، حرام أبو ذيبة ورمز. ها منو كان معصب محترق دمه يتوعد أصلخ وأجلد أسعى في يوم محترقنا واضحك. قرب التليفون يمك وضيق عيونه وهمس أنا أطفيك بس حددي المكان. عزي عيب يا ما تستحي، أنا ببيت مرائد وأنا أقول لابس حجاب يا مشتاق لها الناطة. أوفش وقت أرجع وأخلي راسي بنص الركبة وهم أشم ريحتها. هسه ما افتهم رفعت شعري وحكيت رقبتي الله فدوة. وعلي من أقلك ملكة لا تزعلين، وين أكو واحد يدلل زوجته بربك بدال ملكة الجمال. ها شفتي وعرفتي روحك. أضحك يا سخيف، ترجع بالسلامة يا روحي وتشبع مني وتمل هم. هسه شلون مشتاغلك، شبيدي عليك هاي تشوفني أنا بلاي حضنك جني طفل تايه. فدوى يا روحي نار شوق يطفيها حضنك وأيدك الدافية. تدري اشتاقيت ألعب مو شكل شو قرب التليفون يضحك بيهن. خو ما ناقصات لا تحكين رومانسيات لأن مشتعل شعل. أضحك أحبك أنا هم مشتاق بعشق مالتك. واضحك رمح بس كافي، مش وقت رجعون بعد بين ما يستقر كلش كفتكم الفلوس. اي بيني وبينك نحمد الله بقينا نحكي. هو بس يتحبش خبرني فشلة من بيت حرب. هو كان متلهف وكل شوية يقول بوسيني يسوي لي عضيني ويضحك ويضحك بعيوني ويصفن ويقول يلعن بلبسك والله مشتاق لهن. وهاي من طبقينهن ومن اوف ولو يابا ابوسن عطوبك من تعصبين. اضحك انا هم مشتاقة لدراماتك من تعصب عبالك عيدان براقة. عيدان براقة الخضرج بيها متعوب عليها خالة وخل خالة يولو هازا كاروكك يولو اخرب عليك. اوف وعلي متت اريدك يمك، انا ما اريد ان انطيك حقوقك، مقهور عليك وشرط انطيهن مثل ما احبن. هاي انت تدور وترجع على الحقوق محسسني لازم تدرب انتظرك يا ولو مستهتر. ضحك بيه مستهتر انت ابو الحقوق والمحاقق. وانت بهالحكي مال عض لسانك عض ما تدورين شلون ما تدرين شلون اتخبل عليك لو اقلبو انهيج يمي. يما يحكي مثل كلامه قضبو يولو قضبو وموتا أنا أحبك بلسان فدوة أروحن البربو. واضحك أحبل أجيب واضحك. فجأة سمع صوت سيارة عبرت من يم بيت خرب ومخلين معزوفة. أمي بسرعة اندمجت وقمت أهز راسي وياها ما أسمع رمح غير يقول شني سطرك العباس. هو قال هيك وانا فطرت من الضحك. بوي ايش مالك تخبلتي اوي عرفوني اكمل ضحك شنو تعاي. بقت لحد الاذان الفجر صليت ورجعنا نكمل الخمسة الفجر. طفيت بعد قوة خليته يروح لان كان لازم يروح المستشفى. رحت نمت والصبح قعدت تريقني وملاك نايمة. اضطريت ارجع للبيت لان فهد شلع قلبي وما ارتاح بالنوم الا بغرفتي. وعلى عطر رمح رجعت قبل انطيت فهد الخاطي وصعدت لبست ملابسه ونمت باقي عطرهم بي حتى لو اغسلهم العطر يبقى بيهم. نمت ما اعرف ايش قد وقعدت على صوت التليفون. امي خابت لي تطمن عاد طمنتنا وقمت للحمام سبحت وطلعت
كملت تمشيط، لبست حجابي ونزلت، كان حماي موجود يشرب شاي وريحة جيجار ذكرتني برمح. فز قلبي اوف ربي، قمت اشتغل وحتى صياح وعصابه بالبيت اشتاق لها. كانت الساعة ب11:30 وأم محمد مرت حماي شفتها خطية طابخة بامية ولحم وهي نفسها طيبة بالأكل تشتهي ما يشتهي. نزلت حنين ولابسة محرم الصلاة. حنون أسوي لبن دو جايبين بطالة. لا عمري أخويا مشتري بطالة لبن بس فدوة أمي صاحتني انتي طلعيهن لين بالمجبدة خاف ينجمدن. يلا هسه قعدت أحضر بهن ما صار أذان وقفت أحضر بقيت أجهز مقبلات وحلاوة وتمر راشي. انكسر خاطري لأن رمح يحبها وهو يسويها بطريقته تجنن. أضحك مكانه من ياكل ثابت ما يغيره وريحة جقاير وعطره يا ربي داموتن حتى سيارته ريحتها من يوفوتها الجراج وهم حنيت إلها أضحك بيها ومن شباك المطبخ أمرتبه لحد ما كملت كل عقلي وبغالي يمه. متى جهزت وصحت لهم اتجمعنا ناكل وعقلي يمه لا ما ادري ايش بيه هالقد اشتاق له. والباها احكي وياه قمت ما حسيت حتى بطعم الاكل ويحجون ما اسمع لهم كل تفكيري يمه. ما ادري شلون لميت السفرة ونظفت وتفكيري بي ما حسيت حتى شنو دا اسوي. بسرعة اخذت فهد وغيرت له وعيوني على التليفون العبه وانا لازم التليفون انتظر اتصال منه. افرك عيوني اهزن راسي موتني اندق الباب فزيت صحت منه. انا ريام فتحت الباب. ها حنون تعاي اريد اخذ فهودي لو تلعبينه. عوفي فهودي وتعاي اقلج شنو تردين اليوم ما ادري ايش بيا محفد مرة ما يفارق خيالي وعقلي ونغزات تصير بقلبي لان بعيدة عنه ومشتاقة له. ما اعرف ربك قعدي يمي هسه ايش عندك وحدك مو اقول خطية مشغولة ولو تحاكي زوجها. لا عمري لا تحكين هالشي ما اريد تعكتفين وحدك مال النفس بعد ريمة. لا بالعكس رجعي حياتك وحسني اغلاطي حياتك ما توقف عند احد والعمر ماشي. حققي لك انجاز. صديقتي حكت وياي انه عمها محتاج مساعدة بالمختبر قالت لي اي روحي اشتغلي تحصلي تلتهين هم تقوين. قلي لأمي ما عندها مشكلة وقلي لأخوتي. قلت لأخوتي هم بس خايفة ممح يرفض. لا انتي هم اول وتالي تتوظفين وخلي ممح عليه. انا قنعه ولا ومستلها وضحكنا بقينا شوية نسولف وهي تعرض فهد وخدوده ذبحته وانا اصيح بيها واضحك لتشي انقبض هالفصمة. هذا اخذته وطلعت سحبت التليفون ما تحملت اتصلت حتى لو نايمة قاعد واتصل ما يرد يطلع يرن وماكو. مرة مرتين وماكو قلت يجوز مشغول او صامت. خليت الجهاز يمرسه ونزلت جوا درست مطارة الماي حار سويت لي اعشاب دارسين وصعدت مش بالبرامج واراسل البنات واقلب باليوتيوب بين ما نعست لفيت راسي ونمت. ما ادري حلمانة لو صيح ما ادري بنفسي بس صوت حنين اجاني. ريام عمر يقوم يرمح يريد يحكي وياك. فزيت اشوفه تقعدني اسم الله الرحمن هاد شاد زوجك يريدك ايش بيش تبكين حنين رمح بيشي. شمرت التليفون علي ورفعته اشوف رمح لابس ازرق مثل ملابس العمليات وعيونه تعبانة وجهه اصفر وشايفه بيض. جمدت مكاني. رمح